مم. عندي الفعل اسن او الفعل ياكل. الفعل ده فعل عادي، تصريفاته عاديه جدا مع الضمائر ما عدا المفرد. خلاص، ما عدا دو ايا اس زي. احنا هنا بنعكس، يعني بنشيل حرف الاي ده ونحط مين؟ ونحط اي. خلاص كده. فانت دلوقتي لو عايز تقول انا باكل لحمه ورز، خلاص، فهتصرف الفعل عادي خالص. هتقول ich esse Fleisch mit Reis. Ich esse Fleisch mit Reis. طيب، بالنسبه بقى لدو اي اس زي، لا، هنا انت هتشيل حرف الاي ده خالص وتحط مكانه اي. خلاص، فهتقول دو ده اي وده اس وده زي. ist ist Fleisch mit Reis. تمام كده، ist. طيب، عندي فيا وده زي وده زي، هتقول اسم عادي، هيتصرف الفعل عادي جدا. هنا هنقول wir sie essen Fleisch mit Reis. طب بالنسبة لإيه، هنا هنقول ist. خلاص كده، وهنقول إيه ist Fleisch mit Reis. طب الحاجة التانية اللي أنا عايزك تعرفها، إزاي إن أنت تقول المصطلحات اللي هي أنا جعان، أنا عطشان، أنا مش جعان، وهكذا. في عندك أكتر من طريقة، اختار لك واحدة منهم واحفظها. خلاص. طيب انت دلوقتي عايز تقول انا جعان، فهتقول ich habe Hunger. ich habe Hunger. وممكن تقول ich bin hungrig. ich bin hungrig. طيب ممكن تقول ich möchte essen. ich möchte essen. انا جعان دي معناها انا عايز اكل. خلاص. فاحنا بس عشان ما بنترجمش ترجمة حرفية، فانت هتقول ايه؟ ان كل الثلاثة دول معناهم انا جعان. خلاص. طيب انت عايز تقول انا مش جعان، انا مش جعان، فهتقول ich habe keinen Hunger. ich habe keinen Hunger. هنا Hunger ليه قلنا keinen؟ عشان Hunger معناها الجوع، والجوع هنا الارتكل بتاعته der. خلاص، يبقى هنا ich habe keinen Hunger. طب هنا ich bin nicht hungrig. ليه؟ عشان hungrig صفة. خلاص كده، ich bin nicht hungrig، لأن hungrig هنا الصفة. طيب انت عايز تقول انا عطشان، هتقول ich habe Durst. ich habe Durst. ممكن تقول ich bin durstig. ich bin durstig. وممكن تقول ايه انا عطشان، اللي هي مين؟ ich möchte trinken، اللي هو انا عايز اشرب. خلاص، انا عايز اشرب ich möchte trinken. بس احنا زي ما قلت ما عندناش الترجمة الحرفية، فاحنا ايه؟ الثلاث جمل دول معناهم ايه؟ انا عطشان. عندي بعد كده انا مش عطشان، هتقول ich habe keinen Durst. ich habe keinen Durst. او ich bin nicht durstig. خلاص، انا مش عطشان. كلمة جوتن ابيتيت معناها ايه؟ بالهنا والشفا. المصطلحات دي كلها انت لازم تكون عارفها عشان تتكلم على موضوع ايه؟ الاكل. طب في عندي حاجة تانية، اللي هو ازاي تقول انا بتغدى، انا بفطر، انا بتعشى. خلاص. تخيل ان انا سألتك سؤال، قلت لك was machen Sie jetzt. خلاص، انت حضرتك بتعمل ايه دلوقتي؟ was machen Sie jetzt. تمام. حضرتك بتعمل ايه دلوقتي؟ او was machst du jetzt، اللي هو ايه؟ انت بتعمل ايه دلوقتي؟ خلاص. معاك واحدة من اتنين. خلاص، معاك واحدة من اتنين. اما ان انت تقول لي ich frühstücke، انا بفطر. ich frühstücke معناها انا بفطر. وممكن تقولي ich nehme das Frühstück. دي معناها أنا بتناول فطاري. خلاص، أنا بتناول الفطار أو بتناول فطاري، الاتنين واحد. خلاص. هنا ich frühstücke. ich frühstücke معناها أنا بفطر. هنا أنا بتناول الفطار. طيب هنا ich nehme das Mittagessen. أنا بتناول وجبة الغداء. ich nehme das Mittagessen. أنا بتناول وجبة الغداء، أو أنا بتناول غدائي. طب هنا ich esse zu Mittag. ich esse zu Mittag، أنا بتغدى. هنا ich nehme das Abendessen. ich nehme das Abendessen. أنا بتناول وجبة العشاء، أو أنا بتناول عشائي. هنا ich esse zu Abend، انا بتعشى.